وبركاته. تلاميذي الأعزاء، نزولا عند طلب مجموعة من التلاميذ، خصوصا التلاميذ ديال الإعدادي، كيطلبوا هاد الدرس ديال لي نومبر راسيونيل أو الأعداد الجذرية. الدرس خالعهم شويش، هو بسيط بزاف، بسيط جدا، لأن كيشبه الدرس اللي عدلت لكم ديال الأعداد الكسرية. لأن علاش؟ لي نومبر راسيونيل أو لا الأعداد الجذرية. شنو معنى لي نومبر راسيونيل؟ هي الأعداد الجذرية أو الأعداد الكسرية أو الأعداد العشرية. يعني لي نومبر راسيونيل أي عدد كيتكتب على شكل كسر، على شكل A على B، وبالتالي كنهضروا على الأعداد الكسرية سون لي نومبر راسيونيل. دونك غادي نعملوا اون بتيت انتروداكسيون، يعني تقديم، انتروداكسيون تقديم. En même temps غادي نهضروا على quelques opérations sur les nombres rationnels، يعني غادي نهضروا على بعض العمليات في الأعداد الكسرية أو الأعداد الجذرية. شو معنى ديال هاد العمليات؟ نتوما كتعرفوا اللي هي لاديسيون الجمع، لا سوستراكسيون الطرح، اي لا ديفيزيون القسمة، اي لا ملتيبليكاسيون الضرب. دونك سي 4 اوبيراسيون اللي نعملوهم على لي نومبر راسيونيل. دونك تبعوا معايا، غادي نحاول ما يمكن نعمل معكم الدرس بسرعه مع دي زيكزومبل، امثله. اللي ما فهم شي حاجه يتبع معايا. الدرس هو غير باش نفهمو صافي، وفي نفس الوقت كنعمل امثله. دونك اذا شفنا هنا لي نومبر راسيونيل، لا ديفينيسيون ان نومبر راسيونيل سي لو كوسيون اللي هي قسمه ولا قسمه دان نومبر اونتيي، عدد حقيقي ريلاتيف ا par un nombre entier relatif non nul. ضروري البسط المقام يكون كيخالف الصفر. دونك سي اون كوسيون، يعني هي على شكل قسمه ا ان نومبر كما قال لكم ان نومبر اونتي ريلاتيف، عدد حقيقي على عدد حقيقي بالحق خصو يكون كيخالف الصفر، لان كتعرفوا اي عدد تقسيم الصفر لا يمكن. كيعطينا في الماكينه الحسابيه ديك كتبتيها كيعمل لك ايرور. دونك ا على بي، بحيث بي ديفيرون زيرو خصها تكون نول، نون نول، يعني ني با نول. هذه ديفيرون زيرو او لا نون نول، يعني لا تساوي الصفر. هذا هو التعريف ديالها. وعندنا دي زيكزومبل، مثلا 1 على 2، مثلا 9 على 5. هادو اعداد موجبه. وما ان دابا في الاعدادي كتقراو الاعداد السالبه، اذا نقدر نكتب ناقص 4 على 3، يعني الكسر البسط هو السالب والمقام موجب. او العكس، يقدر يكون عندي ناقص 11 على ناقص 3 مثلا. يعني هاد الكتابات كلها سو سون دي زيكريتور او الكتابات دان نومبر راسيونيل. سي بيان كلار. دونك هذا باختصار، بالملاحظه غير باش نفهموا. هذا هو البسط، وهذا هو المقام. بالفرنسيه البسط كنسميوه نيميراتور، وهذا كنسميوه دينوميناتور. دونك الاول البسط نيميراتور، والمقام اللي هو دينوميناتور. دونك نيميراتور دينوميراتور زعما جات من نيميرو، نيميراتور. دونك هو البسط والمقام. اذا البسط هو نيميراتور والمقام دينوميناتور. دونك هذا التسميات. دابا الخاصيه الاخرى ديال الاعداد الجذريه اللي هي لي نومبر راسيونيل، اون اوتر بروبريتي، تو نومبر اونتيي ريلاتيف est un nombre rationnel. يعني اي عدد حقيقي هو عدد كسري، وهذه كنا قريناها. عدد يعني اي عدد باللغه العربيه، اي عدد حقيقي فهو اي عدد صحيح طبيعي هو عدد عشري. اي عدد صحيح طبيعي، اي عدد صحيح طبيعي هو عدد عشري. شو معنى ديالها؟ 3 عدد صحيح طبيعي، 4 عدد صحيح طبيعي. اذا شنو الفرق بين، يعني هو عدد عشري اللي هو عدد كسري هو 3 على 1، 4 على 1. هاد لي نومبر راسيونيل غير باش تفهموا علاش كنكتبوا الكتابه
على شكل عدد كسري. لان علاش بعض الاعداد ما نقدروش نكتبوهم من غير هذا. مثلا ملي كتجبر مثلا 3.9088881 هذا العدد هو كبير كيفاش نبقاو، وكاين اللي عندهم ما لا نهايه. اذا هذا غادي يكون على شكل عدد كسري مثلا. اذا لا دوزيام بروبريتي ولا الخاصيه الثانيه قلنا تو نومبر اونتيي 3 est égal، يعني تو نومبر اونتيي est un nombre راسيونيل. اي عدد صحيح طبيعي هو عدد عشري ولا عدد جذري. ممتاز. دونك تو لي نومبر ديسيمال relatif à un nombre rationnel. هذه كتعرفوها. اي عدد يعني ديسيمال عنده فاصله، يعني بعدد او لا جوج ولا ثلاثه الاعداد مور الفاصله، يعني راه هو عدد كسري. مثلا اذا عملنا 3.1 دونك سي ان نومبر ديسيمال دونك هذه سي ان نومبر راسيونيل. كومون هي 31 بويسك عندنا ان نومبر واحد مور الفاصله عدد واحد، اذا هي على 10. شحال ما كان مور الفاصله كنعملوا الاصفار. مثلا اذا عطيتك قلت لك 3.211 دونك هذه بغيت نكتب على عدد راسيونيل غنعمل 3. شحال عندي العدد 3 مور الفاصله، اذا 2 1 هي على 1000. شحال ما كانوا الاعداد منفصله هما الاصفار. دونك هنا عاملين لكم هنا موان 2.7. قولوها لي. تري بيان. هي موان مزيان 2.7 هي 27. شحال عندي الاعداد المنفصله؟ 1، يعني غادي يكون 0 1. ها هي ناقص 27 على 10. دونك هذه لا بروبريتي الثانيه. ديرنا نهضروا دابا على واحد التمرين كيتعطى لكم. اذا هذا الشيء اللي غادي تخدم سريع. اذا غادي نهضروا على واحد السؤال. السؤال كيجيكم دائما بالنسبه اذا كان يلاه في الانتروداكسيون ولا في التقديم، يعني الاشاره ديال العدد الكسري، يعني لو سين دان نومبر راسيونيل، الاشاره ديالو. دونك سوا ا سور بي، يعني هو ان نومبر راسيونيل. دونك فوقاش كيكون عندنا هذا بوزيتيف، فوقاش هذا كيكون عندنا موجب اكبر من الصفر، اكبر قطعه من الصفر، او اكبر او يساوي الصفر مثلا، هي موجب بوزيتيف او لا بوزيتيف. شنو زعما بوزيتيف؟ يعني اكبر من الصفر، يعني من الاعداد الموجبه. انتم عارفين الخط الاعداد ها الصفر، هنا الاعداد الموجبه وهنا الاعداد السالبه حتى الناقص ما لا نهايه حتى الزائد ما لا نهايه من الاعداد. يعني هنا 1 2 3 4 5 وهكذا، ناقص 1 ناقص 2 وهكذا. اذا ا على ب فوقاش كيكون موجب؟ في جوج حالات، ملي كيكون عند ا و ب نفس الاشاره، يعني ا sur b est positif si a et b sont de même signe. C'est clair. Donc شنو المعنى ديالها؟ نعطيو مثال. 3 على 4 هذا بوزيتيف. علاش؟ لان هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف عنده لو ميم سين. دونك هذا نكتبوه هو 3 على 4 حيتاش عندهم لو ميم سين وراه بوزيتيف اكبر من الصفر. مثلا ناقص 4 على ناقص 5 شنو كتلاحظوا هنا؟ واخا سالب ولكن البسط سالب والتحتاني سالب، عندهم دو ميم سين. اذا هنا شنو كنعملوا؟ ملي كيكون عندنا دو ميم سين، يعني ناقص دونك هنايا عندهم دو ميم سين كنزولوا ديك لو سين وكيرجعوا بوزيتيف اللي هي 4 على 5 دائما بوزيتيف. دونك قلنا quand A sur B est positif, lorsque A et B ont le même signe. عندما A و B لهما نفس الإشارة دائما كيكون موجب، يعني هذا موجب وهذا موجب، إذا هادو يكونوا موجبين، هذا سالب وهذا سالب غادي يكون موجب. ها هنا ها هو سالب رجعوا موجب، موجب سالب كيرجع موجب، كيرجع موجب. واش فهمنا؟ اذا هذا بالنسبه للحاله الثانيه. فوقاش كون ا سور بي غادي يكون نيجاتيف. فوقاش كيكون ا سور بي اي نيجاتيف؟ كيكون ا سور بي اي نيجاتيف lorsque ا سور بي l'un des deux a un signe différent. يعني لي هادو ont deux signes différents. يعني soit A يكون positif ou B يكون négatif, ou le contraire, A تكون négatif ou B تكون positif. Donc, par exemple, نعمل لك مثلا ناقص 1 على 2 مثلا هنا.
Et donc, هذا négatif وهذا positif, donc هذا est négatif. Négatif. صغر من الصفر. négatif. أولا نكتب له négatif. والعكس نعمل مثلا 4 على ناقص 3 راه نيجاتيف تا هو نيجاتيف. تري بيان تري بيان. دونك هذا هضرنا على لو سين. دونك لو سين اولا اذا بغينا نعقلوا عليها لو سين دان نومبر راسيونيل. قلنا نعاودوها un nombre rationnel est positif lorsque A et B, le dénominateur et le numérateur ont le même signe, soit les deux positifs, soit les deux négatifs. Ou lorsque, quand un nombre rationnel est négatif, quand lorsque A et B ont de signes différents. Lorsque A et B sont de signes différents. Soit A est positif et B négatif, soit A est négatif et B est positif. Comme cet exemple-là ici. C'est clair? Donc, غادي ندوزو للخاصية الثالثة أو العنصر الثالث. Donc, إذا لاحظتوا شنو لاحظتوا؟ سي سامبل هادشي ما يخلعكم حتى حاجه. غادي تشوفوا في لي زوبيراسيون غادي نشوفوا غادي نعملوا نفس الدرس اللي شفتوه عندي ديال الاعداد الكسريه راه وبلا ما نوصيكم بارطاجيو مع الاخوان ديالكم باش تشجعوني حتى انا. راه لاحظتوا ما كنعملش فيديوهات بزاف لانني ما كنحسش ان الاغلبيه اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي لي نون ابوني ولي زابوني لي نون ابوني ما كيتابوناوش معانا ما عرفتش علاش. المهم دونك هنا غادي نعطيكم ان اكزرسيس سريع شفوي. دونك انا نكتب العدد نتوما قولوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. 7 على 5 7 sur 5 زيد بوزيتيف تري بيان اولا بوزيتيف باش نسريو. بوزيتيف هي هكذا نيجاتيف il y a moins. Yak. 7 sur 5, positif. Très bien. Yallah. 11 sur moins 2. Zid. Négatif. Pourquoi? Ils sont de signes différents. Zid. Moins 31 sur moins 12. Zid. Très bien. Positif. Alors, ils sont de même signe. C'est simple. Moins 15 sur 17. Zid. Négatif. Très bien. De signes différents. Là, واضحة. كنقلب على منها مزيان. هذا سيت ان اكزرسيس رابيد. غادي ندوزو لواحد الخاصيه مهمه ليغاليتي دو دو نومبر راسيونيل. دونك واحد نعملوه دو ليغاليتي ليغاليتي دو دو نومبر راسيونيل. دونك شنو معنى ليغاليتي دو نومبر راسيونيل؟ يعني تساوي عددين جذريين او تساوي عددين كسريين. فوقاش ا على بي غادي يكون كيساوي سي على دي. شوف عددين جذريين مختلفين مزيان. يعني غادي نسميوهم بطريقه انا سميتهم ا على بي ولا نسميوهم هذا اكس على ايكغيك ولا يعني عددين جذريين مختلفين ولا عددين كسريين مختلفين. فوقاش كتكون عندنا اون ايغاليتي. تري بيان. دونك غادي نشوفوا الخاصيه. شنو كتقول الخاصيه؟ غادي نقراها لكم ونشرحها لكم دغيا. سوا ا sur b et x sur y deux nombres rationnels. Très bien. Qu'est-ce que ça veut dire a sur b est égal x sur y? هذه signifie. Donc signifie quoi? Qu'est-ce qu'il signifie؟ ماذا تعني؟ كتعني واحد الحاجة. شنو هو؟ باقي عاقلين عليها قريتوها في السادس وهذا. إذا هنا شنو كنعملو؟ جداء الطرفين. إذا جداء الطرفين شنو هو؟ هذا في هذا كيساوي هذا في هذا. دونك هي شنو معنى ديال أ على بي كتساوي إكس على إكغيك؟ هي أ فوا إكغيك كتساوي بي فوا إكس. ملي غادي نقارن هذا العدد الكسري وهذا العدد الكسري غادي نقارن لو برودوي اللي هو الجداء. لو برودوي هو جداء. لو برودوي أ فوا إكغيك إي إكس فوا بي. عندنا هنا ان اكزومبل غادي نعطيكم. غادي نقول لك مثلا كومباري اولا كوم بلوريال comparons quoi les nombres
شوف معايا مزيان 18 sur 8 et 9 sur 4. Donc la comparaison باش نكومباري هاد لو نومبر راسيونيل وهاد لو نومبر راسيونيل او هذا العدد الكسري كنعاود لكم والعدد الكسري او العدد الجذري. دونك غادي نكومباري غادي نعمل اون دائما ونفتح مقوفه ونقول اون 18 فوا 4 est égal ونحسب عاوتاني 8 فوا 9. دونك 18 فوا 4 4 فوا 8 32 4 فوا 1 هي 7 72 و 8 في 9 هي 72. دونك كيسكون غومارك شنو كنلاحظوا ان هذا البرودوي اللي هو 18 في 4 كيساوي 8 في 9 كيساوي 72. دونك شنو هنا لاحظنا كيحقق لنا هذا الخاصيه. دونك بويسك عندنا ا فوا y ايكال بي فوا اكس دونك ا على بي كتساوي اكس على y. ا على بي اللي هي 18 على 8 كتساوي 9 على 4. دونك هذه هي لا كونكلوزيون. تري بيان. دونك المساله واضحه. غادي نشوفكم واحد ليكزارسيس دابا. دونك كومبارون نتوما يلا جاوبوني كومبارون هاد لي دو نومبر 7 sur 5 et 9 non et 3 sur moins 11. يلا كومباريوها. نتاكد من الكاميرا واش خدامه ونجي عندكم. يلا كومباريتوها مزيان. دونك غادي نعملو عاوتاني نفس الشيء. اون دونك شنو غادي نعملو لو برودوي الجدع ديال البسط ديال العدد الاول مع المقام ديال العدد الثاني والبسط ديال العدد الثاني مع المقام ديال العدد الاول. اولا نقولوا بالفرنسيه شنو هو لو نيميراتور دو بروميير nombre rationnel avec le dénominateur du deuxième nombre rationnel et la comparaison du numérateur du deuxième nombre rationnel et le dénominateur du premier nombre rationnel. يعني on a غادي نشبر moins 7 غادي نضربها في ايش في moins 11 شنو هنا كتشوفوا مزيان. دونك نذكركم اذا عندنا شنو كتلاحظوا نيجاتيف فوا نيجاتيف سالب في نات في لا مولتيبليكاسيون او في لا ديفيزيون خصنا نكون كنعرفوا هاد الخاصيات هادو. عدد سالب مضروب في عدد سالب كيعطينا عدد موجب وعدد موجب مضروب في عدد موجب كيعطينا عدد موجب. هذه بوحده. اذا دائما موجب اذا كانوا عندنا الجزء ديال نفس ليسين مزيان. والحاله الثانيه اذا كانوا عندنا اشارتين مختلفتين يعني موجب في السالب كتعطينا دائما سالب او السالب في الموجب كتعطينا دائما سالب. اذا لاحظ هنايا اذا كتكون عندنا نفس الاشاره ملي كيكون عندنا الجداء ديال نفس الاشاره لو ميم سين وكتكون عندنا اشاره سالبه يعني نيجاتيف اذا كان اشارتين مختلفتين او لا دو سين ديفيرون هي اللي عندنا هنايا. اذا شنو كتلاحظوا عندنا موان 7 فوا موان 11 لاحظ موان 7 فوا موان 11 لاحظ هنا عملنا بارونتيز ضروري. اذا موان 7 فوا موان 11 دونك سالب سالب دونك بوزيتيف سالب سالب موجب عندنا لو برودوي الجداء ديال لو ميم سين دونك عندنا دائما بوزيتيف. دائما بوزيتيف يعني الميم سين 77 اذا بلا ما نكتب هذا زائد 77 هنا 5 في 3 5 فوا 3 est égal 15. كيسكون رومارك كنلاحظوا ان موان 7 فوا موان 11 لو برودوي ديالها اي ديفيرون دو 5 فوا 3 مختلفين. دونك بما انهما مختلفين اذا حتى الكسرين اللي قلنا غادي نقارنوهم مختلفين. اذا ناقص 7 على 5 تخالف 3 على ناقص 11. واضح هذه المساله ممتاز. اذا هذه الخاصيه هذه دازت غادي ندوزو هذه اللي مهمه تديروا على البال ديال الاشارات حيت كنخدموا هذه في الضرب وفي القسمه فقط. الضرب في القسمه كذلك عددين كسريين الاشاره ديالهم راه كنا هضرنا عليها قبيلاتي لو سين دان نومبر راسيونيل. دونك اذا كان عندنا دو نومبر راسيونيل ا اي بي هذا غير تذكير. دونك هذا اذا كان دو ميم سين عندهم لو ميم سين سوا نيجاتيف او لا بوزيتيف دائما كيكون هذا بوزيتيف. واذا كان عندنا ا على بي دو سين ديفيرون سوا هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف او لا هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف دونك هذا كيكون دائما نيجاتيف سين نيجاتيف. سي كلير هذا غير تذكير ممتاز. اذا
غادي نعملوا واحد التطبيق باش نردوا البال. التطبيق في هذه القاعده اللي قلنا، اذا قلنا pour comparaître A على B et ou là lorsque A et B est égal x sur y, ça veut dire شنو كيعني هذا؟ signifie que A fois y est égal B fois x. Très bien. إذا عطيتكم واحد l'exercice مبدل، شنو غادي نقول لك؟ غادي نقول لك montrer que قبيلة قلنا comparons، يعني comparaître أو comparer، le verbe comparer هي قارن. مزيان. دابا هنايا عندنا une autre question هي montrer que، بين. montrer le verbe هي بين. donc بين ولا montrer que إذا montrer que 7 sur 13 est égal 21 sur 39. Très bien. يعني هذه خصنا نبينوها. كيفاش تبينها؟ يعني هما عطاونا هذه معطى، اذا هذه راه كيتساوى ولكن بينها. دونك باش نبينوها خصنا نبين هاد المتساويه. دونك بور كو باش لكي 7 على 13 تساوي 21 على 39 يجب ان نقارن 7 في 39 و21 في 13. دونك غنعملو اون لا ميم شوز، ونفتح 7 في 39 تساوي و13 في 21 تساوي. نعمل العمليه 7 في 9 63 7 في 3 21 و6 هي 27 وهذه حتى هي كتعطي 273. اذا عملناها اذا حسبتيها 13 21 1 في 3 3 1 في 1 نقطه 2 3 6 2 في 1 2 هي 3 7 2 هي 273. اذا شنو كنلاحظ ان هادو كيتساووا. دونك غادي نقولها الوغ شنو الوغ 7 فوا 39 كتساوي 13 فوا 21 21. وبما انهما كيتساويو اذا هذه كيتساوي هذه ها الخاصيه، اذا الكسره اذا دونك 7 على 13 تساوي 21 على 39. نعمل هنا ديك دونك اذا واش واضح؟ هذه مساله بسيطه. سي كلير. تري بيان. كاين واحد النوع ديال لي كيسيون دائما في هذه الخاصيه. دابا كنحاول نعطيكم الحالات كاملين. كاين واحد الكيسيون هي ان ما كيقولكش كومباري وما كيقولكش بين، ولكن كيقول لك كالكولي احسب. دونك ها هما دوك ثلاثه ديال الاسئله اللي كيكونوا في التمرين، يا اما كومباري يا اما مونطري ولا كالكولي. كالكولي هي احسب كالكولي مون. اذا غادي نعطيكم التمرين صافي فهمتوا هذا مزيان. غادي ندوزو لاحسب. احسب شنو غادي يقول لك؟ كالكولون اكس، واحد العدد اكس ما عارفيناش، tel que calculons x sachant que ou la tel que sachant que علما ان sachant que x على 4 est égal 1 sur 2. ها هي. دونك هذه سي كلير سي سامبل. دونك باش نحسب هذه حنا عارفين ان هادو كيتساووا. دونك شنو كيعني هذا؟ اون دونك بما ان هادو كيتساووا اون 2x est égal 4 fois 1. يعني جوج في x تساوي 4 في 1، يعني 2x est égal 4. وشنو كنا قلنا؟ ان باش نزول هاد جوج خصني نقسم كلشي على جوج. بالنسبه للناس اللي ما قراوش لي زيكواسيون معادلات واللي شافوا الفيديو ديال المعادلات راه غادي يفهموا. غادي نقسم على جوج. اذا باش نزول جوج من اكس حيت خصني نجبر اكس، اذا خصني نزول هاد جوج باش نزول جوج خصني نقسم على جوج بحال باش نخسر. وبما ان عندي هنا متساويه ميزان العمليه اللي عملتها في هذا الطرف من المتساويه خصني نعملها هنا. اذا قسمت على جوج غنقسم على جوج. اذا شحال غادي تجي؟ اختزل هذا بقات لي هي اكس تساوي 4 على جوج هي جوج، وبالتالي قيمة جوج هي اكس هي جوج. وإذا عوضت هنايا جوج على 4 تساوي اختزل بجوج هي واحد،
اختزل جوج هي جوج، حيتاش 4 هي جوج في جوج، يعني إلا بغيت نكتبها جوج في واحد جوج في جوج هي هادي. اختزل جوج شحال بقات؟ 1 على جوج هي هادي. واضح؟ إذا هذا فيما يخص هذا الخاصية. إذا عندنا في هذه الخاصية الأسئلة اللي يقدروا يجيبكم هي كالكولي، كومباري أو لا مونطري، وكاملين كنخدموا فيهم هذه الخاصية فقط. مزيان.